أقسم بالله العظيم أنا ما أحلف كذب إنه معاملة المغاربة في هولندا كثير جيدة ممتازة جدا جدا، يعني ناس محترمين جدا. يشيل إخوتنا المغاربة اللي نحن كلياتنا نفتخر فيهم إن كان في أوروبا ولا خارج أوروبا، الله يجزيهم الخير. أنا جيت هنا حتى أصور لكم الفيديو وأفرجيكم شو بيعملوا للصائمين. بسم الله ما شاء الله. شوف اخوتنا المغاربة ما شاء الله، ربي يجزيكم الخير يا اخي. ما شاء الله، هذا من كروسو عم بيجي بيساعدنا بالجامع، الحمد لله. الرز ولسه في الاكل بالفرن ما شاء الله. تحياتي لاخوتنا المغاربة. طبعا انا بس اجي على الجامع بحب اساعد اخوتنا المغاربة في تجهيز الطعام. ليش؟ مشان انا اكسب كمان اجر معهم. ولع بين الطاولة يا جماعة، يا عيني على الطبخ المغربي ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا بصراحة أنا ما أعرف شو المكونات بس شي فاخر. بسم الله ما شاء الله. حدا الله. بسم الله بسم الله. نجم الله العفو المغربي. هلا بعد ما اكلنا الشغلات الخفيفه رايحين كلياتنا نصلي باذن الله تعالى ونرجع نكمل اكلنا. طبعا انا ما راح اصور الاكل لانه في ناس كثير وعيب يعني نصور الناس، لكن والله انه المغاربه فخر فخر ما شاء الله. اهم شيء بالفطور المغربي الحريره. صراحه الحريره شيء اساسي بالفطور المغربي. بسم الله بسم الله. يعني على الفس على السمك على الفس. وهلا بعد ما خلصنا فطور ضروري نشرب الشاي المغربي. بسم الله ما شاء الله. اقسم بالله العظيم انا ما احلف كذب انه معاملة المغاربة في هولندا كثير جيدة ممتازة جدا جدا، يعني ناس محترمين جدا. يشيل قلت لكم قبل مرة، انا رحت على غير جوامع تلاقيه يشيل الخبز من قدامك يحطه قدامه، يجمع الخبز قدامه.